انطلقت بادرة الوعي الحسيني بعنوان صوت المنحر. سادتي الأكارم، مشاهدينا الأفاضل، بعدما استمعنا إلى المتسابق محمد السيد علي واتضح للجميع ما هي نقاط القوة والضعف في قصيدته، نستقبل وإياكم المتسابق الآخر عبد الله العايدي. استقبلوه بالصلاة على محمد وآل محمد. انطلقت بادرة الوعي الحسيني بعنوان صوت المنحر. الأحبة الحضور، اللجنة الكريمة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طيبوا وفاكم بالصلاة على محمد وآل محمد. هاي الفين بعدهن هاي ختمين ها مري طبعا. هاي الفين بعدهن هاي طبعا ها مرة ختمة. هاي ختمة هاي ختمن العلي ايها صياط كثرا. هاي ختمن واحد يسأل بواحد علي، واحد يسأل بواحد علي. صلى على محمد وآل محمد. عندما رجع ضعن السبايا إلى كربلاء مصطفى محمد المياحي، عندما رجع ضعن السبايا إلى كربلاء وأكني بالإمام الحسين عليه السلام يسأل السيدة زينب ويقول: زينب اختي شحالك، شلونك ويا اطفالك؟ زينب اختي شحالك، شلونك ويا اطفالك؟ يوم عاشر بالطفوف بعد يتراوالي، يوم عاشر بالطفوف بعد يتراوالي. يوم عاشر ما نسيتش ما تمر بي السنين، راح اظل طول عمري عايشة بحسرة ونين. بالي صورة تعيش ظلت من رجع مهر الحسين، من تلقيته وسألته قلت له وين حسين وين؟ والمهور هز راسه
وحبس حتى انفاسه والمهر هز راسه، وحبس حتى انفاسه. حسين ما يرجع بعد، قطعي كل آمالك، قطعي كل آمالي. يا ليلة الوحشة، ليلة بالقوة قضي، حرتلي من باليتامى، عين بيد ما غمضت. صياط عيد واني التطقني، عظام من هدرام رضيت. والله صرت اتمنى موتي، نذكر ايامي المضى. والله صرت اتمنى موتي، نذكر ايامي المضى. والله جنتي بهيبه ويا راعي النيبه، والله جنتي بهيبه ويا راعي النيبه. عيش يا زينب بعد ما يريد كفالك، عيش يا زينب بعد ما يريد كفالك، ما يريد كفالك. سلامتك. الله يحفظكم. طبعا احنا في البدء نرحب بالاخوه الرواديد، جزاهم الله خير، الحضره والاركان وابو سجاد على راسي، والله شرفتونا يا خدام الحسين، وكل الرواديد ان شاء الله المشاركين وغير المشاركين. تنويه انه بالقراءة الحسينية يعني لا تصفق، اترجاكم، يعني هو قاعد يقرأ مثل عبد الله العايدي، اريد تقرأ لي احنا غير حسين ما عندنا وسيلة، ولو السرعة اذا حفظه يعني بس اول تعريف. احنا غير حسين ما عندنا وسيلة، والذنوب هواي شفتها ثقيلة. احنا غير حسين ما عندنا وسيلة، والذنوب هواي شفتها ثقيلة. احنا غير حسين ما عندنا وسيلة، والذنوب هواي شفتها ثقيلة. احسنت الله يوفقك ان شاء الله، ما عليك مثل اي ملاحظة، ما عليك. الله يحفظك استاذ، وجزاك الله خير. الله يحفظك استاذ. بارك الله فيك. عبد الله العايدي موفق ان شاء الله حبيبي. الله يوفقك استاذ، رحم الله والديك، توفيق للجميع ان شاء الله. الحسين ربي يحفظك يا طيب. عبد الله، بديت بالابوذيه مقام الحجاز، مقام الحجاز وقفلت بيات، وهذا الشيء يعني اشجعك عليه طبعا، في شيء حلو. الله يحفظك استاذ، رحم الله والديك. طبعا شيء مهم للرادود ان يعرف المقامات، يعرفها بحذافيرها، خلي على الاقل يعرف الاساسيات وبعدين ندخل على الافرع. ودخلت بالمستهل مقام البيات، ولكن ليس البيات نفسه، يسموه دشت البيات. دخلت دشت والقفل صار بيات. ادائك بعد يم الملا، ادائك يعني عاشت ايدك عليه. الله يحفظك ولكن استاذ، شهاده فدوى اروح لك، عندي نقطه واحده بس. خدمتك. الكلمه اريدها من تطلع من حلقك كون ابعد واحد يفهمها ان شاء الله. اي احنا عندنا الرواديد مرات الكلام الشاعر مني كتبه، واحنا اذا نريد نوصله للمقابلين
حتى تعابير وجهنا نغيرها. صح. يعني اكو نمط بكائي تخلي وجهك يبكي. صح. بالافراح فرحه وصفقه وضحكه. صح. مثلا مو صح. فانت من تلقي القصيده عندك كلمات هسه انتبهت عليها، شفتك مو كلش مفتوحه مسدوده يعني، والكلام يجي توديه وتجيبه. اداء رائع، الله يحفظك أستاذ. لحن رائع، رحم الله بك موفق ان شاء الله. الله يوفقك. الله يحفظك يا فدوى طيب. روح لك استاذ، الله يخليك. حياك الله ملا عبد الله. الله يحيي اصلك استاذ. رحم الله تحياتنا والديك. لك الله يحفظك. وتحياتنا لصاحب النص مصطفى المياحي. ممنون منك استاذ. كان نص جميل صراحة، الله يحفظك. لكن انا اسالك سؤال واحد يعني اي جواب. مختصر. جواب. بس التنظير اللي قريته قبل القصيدة ممكن تعيده؟ بس التنظير اللي قلت اللي يشرح القصيدة، يعني الكلام. عندما رجع ضعن السبايا الى كربلاء زين. وكاني بالامام الحسين عليه السلام زين. يعني يسال السيده زينب. زين. اي وبدا يعني وبدا كمل المستهل. كلام. المستهل كلام. أي. زينب اختي شحالك شلونك ويا اطفالك يوم عاشر بالطفوف بعد يتراوالك. هذا المستهل عبارة عن سؤال إيه. جميل جدا. انا اريد اوصلك الفكرة انه جميل جدا مصطفى المياحي خلى المستهل على شكل سؤال ويبدي بالنص زينب عليه السلام تجاوب على السؤال. إيه. هذا الشعور صراحة يعني مو سهل. صح. مصطفى المياحي أنا تحياتنا إلى صغر به ما بلتقيه، لكن الواضح من هذا النص انه هو يعني اختصاص بهذا الشيء، وهذا شيء صعب ومحسوب إلك وإلك، وانا اشكرك. الله يحفظك استاذ. ممنون منك.